चलो। ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم प्रेशर दो यहाँ पे, यहूदिय्यों يهوديا ولا نصرانيا ولا नसरा वला से पढ़ो, वला नसरानिय्यों ولكن كان حنيفا مسلما। ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما فما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم क्या पढ़े? للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين ودت वाव को दाल से मिलाए ना, अब इस दाल को सीधा तौ से मिलाओ। ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلونكم إلا وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون। बस करो, रुको हो गया ना, छोड़ दो। आगे कितना याद करोगे?